اريدك مني ما تروح ومن احتاجك القاك، ترى انت لما تغيب قتل يقتلني فرقاك. ابويا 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 ابويا. اليوم كربلاء. الله يسلمك، تسلم، شكرا على هذا حسن الضيافة والكرم، شكرا جزيلا لكم، وان شاء الله هاي مو اول مرة ولا اخر مرة. انت مبدعة، اتمنى لك كل التوفيق. تسلم.